واش الحكومة خلات شي حاجة؟ واش تقدر دير الحكومة؟ شي واحد فيكم في بلاصتي يقدر يدير شي حاجة اكثر من هذا الشيء اللي يدير؟ طبعا اي سياسي يقدر يدير احسن من هادشي اللي انت داير. اي سياسي كيفهم في حقوق الشغيله، كيفهم في حقوق العمال، كيفهم في حقوق الطبقات المسحوقه، لان المعلم ولا من الطبقات المسحوقه. الحوار معاه غيكون اجدى من الحوار مع patron ما تيفهم والو في التعليم العمومي، ملياردير تيعرف غير يستعبد في عباد الله ويعاود لهم الترابي. مده وانت مجرجر المعلمين وما باغيش تجلس كاع مع التنسيقيات ديالهم، لولا ان السي بن موسى خدا هذا القرار. ولكن ما نخليوش ولادنا otages. ولادك هادو ماشي ولادك، هادو ولاد الشعب اللي بغيتي تعاود ليه الترابي. ولاد الشعب من ديما otages ديال المدرسة العموميه، من ديما otages ديال المغرب العميق اللي 14 عام وانت وزير ديالو، وزير ديال العالم القروي، فيه المدرسة حالتها حاله دايرة كي البراكه، والاستاذه خصها تنوض مع 5 الصباح دوز من الطريق كلها غيس، ومعرضه للاغتصاب ومعرضه للجريمه، توصل حالتها حاله، والدراري كيوصلوا حالتهم حاله بالصناد لدميكه لواحد المدرسة كلها رايبه، باش يا ربي تقدر تقريهم في داك البرد في الجبل، مدرسه غير مهيئة. انت 14 عام وانت وزير ديال العالم القروي، un milliardaire، عمرك نميتي هذا العالم القروي، مازال فرحان بانك كتحاول توصل الماء والضو لبعض القرى، ما كتحشمش؟ هذا انجاز؟ فين انت تتفهم شي تعليم عمومي؟ التلاميذ من ديما otages ديال المدرسة العمومية المزريه، الاوضاع المزريه ديال الاستاذ مسكين مفقر، وانت ما عرفتيش تنزل مشروع الدولة الاجتماعية حيت ما بغيتيش تفرض الضريبة على الثروات وعلى راسك باش ترفع من مستوى القطاعات الاجتماعية ومن les salaires ديال المعلمين ومن الاوضاع ديال التعليم والصحة في المغرب. فالتلاميذ ديما otages للاوليغارشيه اللي بحالك، ماشي الاضرابات ديال المعلمين. ما يمكنش شي حاجة واقعه. طبعا شي حاجة واقعه، شي حاجة واقعه ان patron شرا الانتخابات وطلع للحكومة، طبعا شي حاجة واقعه في راسك. هذه ماشي مسؤولية ديال الحكومة فقط، المسؤولية ديالك هذه، هذه مسؤولية ديال واحد patron شرا الانتخابات وطلع وما عارفش يتناقش مع الفئات المجتمعية المهمشه. عمرك عرفتي تناقش معاهم؟ نهار مشيتي للحسيمه قالوا لك ما عندنا بو الوقت. ما يمكنش نخليو هادشي وكنتفرجوا فيه، راه عملنا اللي يمكن. طبعا ما يمكنش تخلي هادشي وكتفرج فيه، خصك تمشي بحالك وخصك تحاسب على التقارير اللي عندك في المجلس الاعلى للحسابات ومجلس المنافسة والتقارير اللي خرجوا عليك وما تحاسبتيش عليهم. فاش كتجي وكتناقش وبلاتي ونمشي نشوف وبلاتي ونشوف هذا ونشوف هذا، حيت انت فاشل. ما يمكنش، ما يمكنش حيت انت فاشل، حيت انت فاشل. سير قابل فلوسك وبعد على الحكومة. طبعا ما يمكنش حيت عاجز، داكشي علاش مصدوم. c'est pas possible، c'est pas possible. هذه دولة، هذه دولة المؤسسات، هذه دولة يطلع فيها patron oligarchie. شي واحد ما بغاش هاد الدولة المؤسسات يقولها لنا. انت اللي ما بغيتيش، انت patron سير قابل خدمتك وسير قابل فلوسك. لاش جاي الحكومة والبرلمان منين ما قدتش عليهم وما قدتش على هاد الاضرابات؟ هادشي راه كيقد عليه السياسيين. هاد الاضرابات راه شيء حي، يعني الساحة السياسية حيه، الساحة المجتمعية حيه، المواطن حي تيدير تنسيقيات وكيضارب على راسو على حقه. هذا المغرب حي. الاضرابات الاساتذة تعني ان المغرب بلد حي ديمقراطيا. انت ما قدش على هادشي ومصدوم. ولكن راه ما يلا سير سير صافي، سير صافي ساليت، ما نبقاش انا كنتصنت لك، تعييني.